اديني يا ست اديتك الامان وسجلت لك الشقه في الشهر العقاري زي ما انت عاوزه. يلا بقى نبدا شهر العسل. يوه عسل وبصل كمان؟ لا بلاش البصل عشان بيخلي عيني تدمع. انا عايز عيني ما تبطلش دموع الفرحه. والله الموضوع ده ما يخصنيش، يخصك انت. ما يخصنيش ازاي؟ انت سبب فرحتي يا ضحضح. بلاش يا عم سنباري الكلام اللي يموع النفس ده. تاني هنرجع لعم سنباري تاني؟ اعمل لك ايه اكتر من كده؟ صغرت لك نفسي. تحبي اسبغ لك شعر اصفر والون لك عينيا؟ والله تصبغ ما تصبغش ما يخصنيش. ولا اقول لك؟ قولي بقى. شوف مراتك تحب ايه واعمله لها. مراتي؟ امال انت مين؟ بنت خالتي؟ ما تعقلي الكلام شويه ضحضوحه. هو انا ما قلتلكش؟ يا ريت بقى تقوليلي. مش انا خلعتك يا عم سنباري؟ خلعتيني؟ مش معقول. ايوه واحنا كنا لحقنا ندخل عشان تخلعيني؟ بالراحه على نفسك يا عم سنباري، لا يتقلك عرق. صحتك يا اخويا ما تستحملش. ما تستحملش هتعملي ايه يعني؟ اتمنى اني اكون جيت في وقت مش مناسب. شنواني اتفضل يا اخويا، بيتك وبيت اختك برتع. اختك؟ يا دين النبي يا عم سنباري، وانا نسيت اقول لك ان ضحى تبقى اختي. هو انتوا ليه دايما بتنسوا تقولوا لي على الحاجات المهمه؟ محسوبك شنواني عبد المتعال شنواني. عارفه وانا ضحى عبد المتعال شنواني. عارفه بس اللي مش قادر اعرفه ازاي بطن واحده جابت المنظرين دول. سبحان. طبعا سبحانه، أكيد كانت بطن كاوتش. يعني أصوت دلوقتي وألم الناس إزاي ما خدتش بالي من تشابه الأسماء؟ عشان كنت مركز في حاجات تانية يا شقي. يلا يلا يا عمي سنباري من غير ما ترد، وخليك حسيس كده، اتنين إخواته عايزين يتسيروا في حاجات عائلية ما تخصكش يا أخويا. بقول لك يا شنواني، عقل أختك. عقل أختي؟ ده أنا اللي مجننها. بس أنت ما شاء الله عليك. إيه عجبتك؟ لا طلعت اخطر رسمي. ما خدتش في ايديها غلوه، لطعت امضتك على عقد بيع الشقه وسلمت من اول جوله. اخص عليكم يا معدومين الضمير، قلبتوني وخدتوا مني الشقه. يا عم سنباري ده انت شيخ منصب. ده انت ياما نصبت على الناس وياما خدت حقي، وكل واحد وله دور. دي جمعيه وبتلف على الكل يا كبير. هو انت لسه هتقوه وتحزن؟ يلا احزن في حته ثانيه يا اخويا. والعالي ده مش حق شنواني بس، ده حق كل النسوان اللي نصبت عليها ورميتها في الشارع. اهو جه دورك عشان تترمي انت كمان. ماشي يا ضحى، بس وحيات كل كلمه حب قلتها لك، وحيات كل قرش صرفته على الصبغه والبواريك، اخليك تندمي وتنزفي بدل الدموع دم. وحيات امك تمشي بقى عشان احنا مش فاضيين لك وعايزين نقعد مع بعضينا شويه. يلا يا شوي. حبيبي من غير ما ترود. يلا يا عندليب. يلا هتغني؟ احنا بقى اللي نغني. ابطال الجمهوريه عدوا حدود العالميه، قال يبوه في الشقه دي. نجوم رمضان معاك على واتشت، اشترك وما تخليش حاجه تفوتك.